صباح الخير عليكم، جمعة مباركة ان شاء الله بالصحة والسلامة. هاد النهار راني نضت بكري، عاد طلعت الشمس، ضربتني الفيقة بكري حيت نعست بكري. راني كنشرب قهوة ديالي جالسة في البالكون مع الحال زوين، وعادي نوض نوجد لهم الفطور، راهم كاملين ناعسين. عادي نعجن شوية ديال المسمن وعادي نفيلمي لكم داكشي وخليكم معايا. نسالي قهوتي ونمشي نبدا. يلا à tout de suite. يا بسم الله. دابا غادي نحتاجو المقادير باش ندير المسمن ديالي. غادي نحتاج زلافه ديال الفينو ولا السميده الرقيقة، كيلو ديال الدقيق الابيض ولا ال force، غادي نحتاج الملحة، الماء دافي، و sac ديال البلاستيك، وكوكوط. ويلا معايا باش نوريكم الطريقة على بركة الله. Voilà كنحركوه مزيان حتى تيوصل هاد تيولي رطيطب، ومن بعد غادي نجمعوه هكا. ها هو دابا مبقاش كيتلصق، ولا العجينة ديالنا ولات رطيطبه وكانت مجموعة. غادي نجيب ال sac ديال البلاستيك وغادي نديرو فيها باش غادي تطلق مزيان، وغادي نخلي هكا بحال كتشوفوا ما كتلصق ما والو. نديرها هكا نجمعها في ال sac. ونجيب الكوكوط ديالي ونحشيه في قلب منها، وغادي نخليه واحد 10 ديال الدقائق. نشد الكوكوط، عندكم تشدوا الكوكوط وديروا الصفاره وديروا طيب فوق البوطه هكا. عشدها مزيان وغادي نخليها واحد 10 دقائق 15 دقيقة، ومن بعد نوريكم. Voilà هادي دازت واحد ربع ساعة، واحد 15 دقيقة اكثر. العجينة ديالنا ها هي دي صافي، ها هي طلعت كتولي خفيفة وكاع مطلوقه. غادي نحتاجو الزلافه تاع الزيت وزلافه تاع السميده رقيقه ولا الفينو. دابا غادي نستعمل غير الزيت. ها العجينة ديالنا غادي ندير شوية ديال الزيت هنا، هكا داكشي. مطلوقه. الطريقة زوينة بزاف، ديريها في الكوكوط وتخليها ما كتلقايش معاها صعوبات، وتيجي المسمن هائل ومورق وزوين. ها نتوما غادي تشوفوا معايا. حيد العجينة ديالي من هنا وغادي نديرها كويرات ونخليها عاوتاني ترتاح واحد شوية. اوبلا voilà خفافت. وغنديرهم كاملين على هاد الطريقة. ها هي العجينة ديالنا دابا ارتاحت. دابا غنبدا نصايب في هذوك المسمنات ديالنا. انا درت الطاجين يسخن فينا نخبز هذوك المليويات. This is Houston, go ahead. وهي المسمنه فاش كنديروها طيب كنديروها غير كنحطوها نعاوتاني نخليوها حتى تنشوفو هكا شي شوية، ما كنخليوهاش حتى تطيب من التحت عاد تنقلبوها، كنبقاو حنا غاديين وحنا كنقلبو فيها حتى تطيب باش كيجي مورق وكيجي هشيش وكيجي مزيان. حنا غاديين وحنا كنقلبو نخليها عاوتاني واحد شوية هكا على ما تولي في هذا اللون، ونعاود نقلبها وهي غادي حتى تطيب كاع الملويه كطيب. وكنكملوا المسمن ديالنا كامل على هاد الطريقة حتى تيطيب ونقدموه. وانا غنوريكم النتيجة التاليه. دابا هو المسمن ديالنا طاب، ها هو كيجي على هذا الشكل هذا، كيجي مورق زوين وكيشهي. voilà تيجي فتيتي وهشيش. هذا هو كان المسمن ديالنا ديال هذا النهار، وهذا هو كان المسمن ديالنا اليوم. ونقول لكم بالصحة والراحه، والى فيديو قادم ان شاء الله. وما تبخلوش عليا الى عجبكم الفيديو بالاشتراك، ديروا j'aime. السلام عليكم.